والله انا غير سلمت عليه قلت له انا بحبك كتير. احنا الستات حقيقه، انا كامراه، انا جوجي امراه قبل ما نكون سياسيه، دونك احساساتي اكتر من حاجه تانية. والله للاسف، مش للاسف، انا مبسوطه، انا بغيت نبقى امراه، دونك احساسي كانسانه قبل من السياسه. انا بحبه هذاك الملك، من نهار كان ملك انا حبيته وعمل معنا حاجات حلوه جدا، دونك داك الشيء التسبيق هو اللي سبقته. والسياسه كتجي عندي انا مرحله تانية، داك الشيء علاش دلوقتي احنا عاوزين الناس يكونوا سعداء، واحنا فرحانين كتير وفرحانه جدا. انا شفته، وانا امراه قبل ما نكون سياسيه، انا شو انفام لا بقى يضحك ويشوف فيا ويبتسم، ولكن انا ارتحيت له، ارتحيت بعد ما شفته. رحت نمت احسن نومه نمتها من وقت، وعارفه ان سيدنا حيعمل حاجات حلوه، والله ينصره الله. شن نقول انا كلامي يعني عاجزه عن التعبير، عايزه اقول حاجات كتير بس ما اعرفش. طبعا نمت ربت منه، وكنت كتبت له جواب وفرقت كتب، اقتربت منه قلت له من فضلك سامح لهم لهذوك المعتقلين الشبان، لانهم مساكين يعني ما حملوا حاجه، خدوا غلط بسيط، ولكنه هما مش غلط بالنسبه لهم، مش غلط. وكلنا بنحب الملك كتير، بنحبه كتير فوق الطاقه، فوق القياس والله. وكل الريف كيبغيوه كتير، محمد السادس الله ينصره. احنا كندعيو معاه كل يوم، وانا كنحس باحساس عظيم، وبقاو في هذوك الشبان اللي في هذا، كنقول يا ربي يعفو عليهم سيدنا، وغادي ان شاء الله يا ربي ربي يعفو عليهم. كندعي كل يوم مع ربنا، خطا باسمي كتبت له رساله وطلبت فيه الحكايه دي، وقلتها للناس اللي معاه، وارتاحي دابا مرتاحه مستنيه. انا متاكده انه مش حيعمل لي حاجه حلوه، الله ينصره. ما يعني ايش نقول لك، والله كلام عاجز عن التعبير، باش اشكره لانه هو من ارتحيت له بزاف وبحبه كتير، وعارفه انه حيعمل حاجه حلوه. الله ينصرك يا محمد شجرة الملك، الله ينصرك ويعطيك الصحه ويكون دائما ملكنا حبيبنا. احنا ستات ما نعرفوش نقولوا حاجات، انا كامراه عندي بوكو سنتيمون، لي سنتيمون غالبين على كل شيء وصافي.